السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bon، vidéo اليوم، كاين طلبة سألوني، قالوا لي كيفاش تنسيري différents en-têtes، la différents en-têtes ولا pieds de page في le même fichier Word. يعني puisque انت كي تدخل fichier Word، généralement كي تكون تخدم في thèse ولا mémoire، ولا كي تنسيري l'en-tête في fichier، في page، يولي ال fichier complet عنده نفس l'en-tête. Donc اذا كان مثلا عندك plusieurs chapitres وحاب دير لهم différents en-têtes، كيفاش دير؟ كاين طلبه واش يوليو يديرو؟ يروحو يكريو plusieurs fichiers، ومن بعد chaque fichier يكتبو فيه chapitre ويكتبو فيه l'en-tête تاعو باش ما يصرلهمش المشكل هذا، alors que هما قادرين في le même fichier يكريو plusieurs en-têtes ولا pieds de page عادي جدا. كيفاش يديرو؟ Bon، باش تنسيري l'en-tête حاجة سهلة خلاص. تروح لل insert ولا insérer en français، ومن بعد تروح ل en-tête، ولا هنا en anglais و header، وتخير en-tête. كاين plusieurs modèles، ما يهمنيش انا هنا ال modèle، puisque اي موديل يعجبك ديرو. Par exemple دير هذا معايا. Donc هنا نكتب par exemple chapitre 1، puisque انا حاب هنا يكون l'en-tête chapitre 1، puisque هنا راني في chapitre 1. بصح من بعد نتوما تروماركيو بلي les pages كامل فيهم chapitre 1. انا حاب par exemple هنا chapitre 1، هنا حاب تولي chapitre 2 وفي le même fichier. Donc باش تقدروا ديروا هكذا سهله خلاص. عندكم وين، شوفوا وين يخلص chapitre 1 cas général، يعني وين حابين تكريو en-tête différent على l'en-tête اللي راكم فيه. تكليكي في la fin، من بعد تروح layout، ولا en français راكم تلقاوها mise en page، mise en page، voilà. تكليكي على layout، بعد تلقى هذه breaks، breaks، ولا en français راكم تلقاوها saut de page، saut de page. تكليكيو هنا next page، next page، ولا تلقاوها en français page suivante. هذا مكان تكليكي على هذه. كي تكليكي راح يكري لك une section، راح يكري une section بين la page هذه الاخرى و la page تاعك هذه. باش تعرف بلي كريا لك une section، دير double clic، دير double clic في l'en-tête. ها عطاك هنا، نشوف هنا عندي section 1 وعندي section 2، voilà. Donc انا واش ندير باش نقدر نبدل l'en-tête نتاعي؟ وكي نبدلها يتبدل، ما تبدلش الفوق، يعني يكونوا séparés، لازم تنحيو هاد l'option، ها link to previous هذه. Donc نتوما هذه ديكوشيوها. علاش ديكوشيوها؟ Link to previous، ولا en français تلقاوها lier au précédent. باش انا كي نبدل l'en-tête هنا ما تكونش liée مع ال section 1، تكون section 1، تكون section 2 libre، تولي ما عندها حتى علاقه بال section 1. هذا ما كان برك. Donc نحي هنا، نحي هنا le lien، نحيه هنا خلاص، ونبدل نكتب دوك chapitre 2. هذا مكان. Donc تروماركيو بلي هنا هاي chapitre 1 وهنا chapitre 2. منين تبدا la section 1، section 1 الفوق كامل تلقاوها chapitre 1. عندكم منين تبدا chapitre 2 كامل تلقاو l'en-tête chapitre 2. سهلة خلاص. هذا ما كان. ومادام هدرنا على les en-têtes، نحكي لكم على la pagination. في le cas هذه عادي، ما يكونش problème تاع pagination. Est-ce que تروح دير insérer، insert، ودير page، numéro page، بعد دير وين تحب، par exemple ديرهم à droite. في le cas هذه عادي راح يكون عندك من 1 ويبدا يهبط 2 3، donc les sections متابعين بعضهم. علاش؟ Bon، انا ما سيباريتش ال pied page، l'en-tête سيباريتو، هاو link to previous، هاي راني مديكوشيها. بصح كي نحط في ال pied page هاي toujours liée، يعني ال numérotation هاي liée ما بين section 1 و section 2. انا لا هدرت على النقطة هذه، لا كانت خدمت كيما هك، يعني chapitre 1 تفوت directement chapitre 2، ما كان والو بيناتهم، ما كانش une page séparation ولا حاجة اللي ما تنيميروتاش، donc مش حيصرالك حتى مشكل. Mais الا كنت حاب دير des pages de séparation ما بين les chapitres، donc لازم تفصل même le pied تفصلو. Par exemple ندير لكم un exemple، ندير un exemple. Par exemple هنا قلنا chapitre 1، كي ندير entrée، شوفوا كي ديروا entrée من في نفس ال section راح يكري لك une page تبع ال section اللي راك تخدم فيها. يعني هنا راني انا في section 1، درت entrée هبط، راح يكري لي une page في section 1 هكذاك. هنا راني في section 2، هنا حبيت نكري une page de séparation، يعني ما بين chapitre 1 و chapitre 2. ديال par exemple هنا نكتب page séparation، نكتب فيها chapitre 2، chapitre 2، وتكون كبيرة. تكون في وسط الصفحة، تكون فيها bien sûr لو كان عندكم titre تحبوا تكتبوا titre تاع ال chapitre ولا. هنا واش راكم تروماركيو باللي bien sûr راح يكون عنده نفس l'en-tête تاع chapitre 1. باه تكون عندك une page de séparation، ال page séparation déjà وعندكم déjà فيها numérotation. انا page séparation ما تكونش فيها numérotation وما تكونش فيها en-tête، donc نتا باه تسيباريها على ال fichier، يعني section 1 و section 2، donc لازم هي وحدها في حد ذاتها زيد تكري لها section كيما درنا قبيل برك. هذا ما كان. Donc تكليكي هنا، انا حاب دوك نسيباري ال chapitre 1 و la page séparation، نكليكي هنا في la fin وندير layout، mise en page en français، و breaks اللي هي، و next page اللي هي page suivante، voilà. من بعد نكليكي double clic كيما هدرنا. هنايا لازم تنحيهم في زوج، تنحي ف l'en-tête lié au précédent، تنحيها ف l'en-tête وتزيد تنحيها في ال pied هكذا. Donc ولات عندي section 1، section 2، ونهبط لتحت نلقى section 3. Donc نقدر ندير كيما نحب. هنا دوك نحي يعني chapitre هذه نحيها، كي نحي chapitre 1 هنا هاي تبقى عادي puisque راني مسيباري l'en-tête. وهنا هذه la pagination ما نحتاجهاش ثاني، donc نحيها عادي نحيها. هاي عندي 5 هنا ونحاها ثاني. علاش؟ نحى le pied page في ال section 3، puisque ال section 3 مازالت مربوطة بال section 2 في ال pied. Donc كي تكليكي تلقاها مازالت مربوطة. نعاود نزيد نحيها، انا نزيد نحيها، نزيد نحيها، باش هنا ثاني كي نحب ننسيري les pages، ننسيري les pages. شو هنا لازم ديرو حسابكم الحاجة برك كي ديرو page séparation. انا راح نيميروتي هنا، قال par exemple chapitre 1 تاعي وخلاص في ال 5، ال page séparation ما نحسبهاش، نبدا نحسب منها. Donc هنا تبدا automatiquement من 6. واش ديرو نتوما؟ تروحو insérer، numéro de page، ديرو format numéro de page، وتقولوا له ابدا من 6، ابدا من 6. علاش من 6؟ Puisque ال chapitre 1 خلص في 5 ولا la page séparation ما نحسبهاش. نقولو OK. هكذا ما زلنا ما انسيريناش، انا قلنا له من يبدا برك. دوكا نقولو insérer، ها وجابها 6 ها. Donc هكذا واش عندكم؟ عندي chapitre 1 يخلص في 5، l'en-tête chapitre 1، page séparation ما فيهاش en-tête وما فيهاش pied، ما فيهاش numéro de page. وعندي chapitre 2 فيه en-tête chapitre 2 ويبدا بال 6. يعني كيما تحب دير ال fichier تاعك تتحكم فيه كيما تحب. فهمنا؟ كاينه حاجة اخرى بالمناسبه، كي هضرنا على الامر هذا نزيد نهضر عليها في سياق الحديث. Des fois تحتاج تنسيري page بالعرض، تسمى هادو les fichiers، هادو les pages اللي رانا نخدمو بهم بالطول. تحتاج تنسيري une page قال par exemple بالعرض. علاش؟ Par exemple عندك طابلو كبير ولا عندك schéma كبيرة بزاف جاية بالعرض، ولا كيف كيف تكري لها section. كيف كيف كيفاش دير؟ قال مثلا هنا، قال مثلا هنا انا حاب ندير page بالعرض، نروح layout كالعادة، ندير breaks، ندير next page، نكري une section. واش راكم تروماركيو؟ باللي كريا section 4، بصح مازال toujours راهي مربوطة ب section 3. هنايا نروح ندير لهم، نروح نحي la liaison، نحي la liaison ما بين section 3 و section 4، نحي la liaison. Donc الا كان عندك numérotation تابعه لبعضها، يعني section 3 و section 4 تحتاج numérotation تكون مع بعضها ما تجينيكش، خلي ما تنحيش في ال pied، في ال pied خلي la liaison عادي. الا كان ما تحتاجهاش نحيها. في كيف كيف l'en-tête كيف كيف. حنا مادام راح نديرو page بالعرض نحيو كلش خير، يعني من الاحسن. Donc نحي la liaison في ال pied page، في l'en-tête، في ال pied page كيما قلت لكم تحبوا تخلوها خلوها، يعني اذا كان عندكم numérotation راح تكمل تابع خلوا عليها، يعني تكون في نفس ال chapitre. اذا كان ماهيش دبروا راسكم، المهم ما عنديش مشكل، انا نخليوها ماشي مشكل. Donc قلنا هنايا نحينا la liaison هنايا section 4، نزيد نروح لل pied page، هيا نحيوه معليش، نحيوه ماشي مشكل. بعد انا مازال ما قلبتهاش بالعرض، هكذا هي toujours هي نفسها. نتوما واش تروحو ديرو كي تسيباريو كلش؟ تجيو هنا mise en page كيما العادة layout، وديرو orientation، هذه orientation تقلبوها landscape، هاي ليكم باش تولي لكم la page بالعرض. Voilà، هاكم ترماركيو، ها عندكم la page هذه بالطول وهنا ولات بالعرض وفي le même fichier. La pagination الا كان حابينها تكمل، يعني هنا خلصت بال 9، donc ال page تاعكم هذه. نقولوا له تبدا من automatiquement من 10. تروحوا l'insertion، numéro de page، format، numéro de page، وتقولوا ابدا بال 10 وتنسيري. غلط، عفوا. هاي bon، هاي ولا 10. هاي zoom برك، هاي 10. تفهمنا؟ هذه هي ان شاء الله. واللي كان اللي عنده سؤال ولا عنده حاجة حاب يسأل عليها، حطونا في التعليقات ان شاء الله. اذا كانت حاجة اللي نعرفها نجاوبكم باذن الله. السلام عليكم.